بق نظيف هاي عشايس الله أكبر أبشر بالنفر الله أكبر قدام بس ورا عيداني الله أكبر سلام أبمل العالم تركبوا بيتسب ماردا تايمز نلوم زدالو نايف لي مدب كتكتاتلو بخبرن عدم أبنا يلوم ما عند مدبنا بزعبا تاريخوي أمساسا ملشا جان جاويد معراب سودانن الريسفن بزعبا أزازو ملشا جان جاويد محمد حمدان دقالو ويحيمتي زملكت دوكمنتري حزنا متسينا لنام جنرال محمد حمدان دقالو كابل نقدن حلوة جملن ناب مريحنت ملشا جان جاويد صنيح دما نابوانا أزازي رابيد سابورت فورس وي الرسفن وناني عبيت تكالات دارفورن وانا تغوصاصار معدن وركن كمي بحانساب كمستون شفا حبريتا كنهبوكمينا شير لايكن سبسكرايبن بمقبار حبيركم ناس الحوم اتا ابحد اوان صبوق ناي عبيت تصفى سنقا هزبا بسلام زنبرت سودان دحرودكت عمر البشر سلام حريموا اب حدحد كوينات حيلا موت سدتن صوتاو عمصن معلتاو فصام سوداناويان كاب زخون عمتا توصيرلهم الرئيسيف بنبر بريزيدنت سودان عمر البشر بغلتشحن 13 عامه مرتا قوصاصرا فرنجي كاب ملشاتات جان جاود استوصاص حيل خوينو ابتو وان منقص سودان اب كبابتات دارفورن كالوت كبابتات معراب سودانن نزتل على حيال هزباو عمص نمزحل إلون نمكوزار علمو كمستمسرته زفلتيوم اب فلما ملشاتات جان جاويد كم فتنو دراش فليعتكن تعليمن وسيدو هايلو جنا سروحو مخبار صتا ابز جمرل وان ندارفور كابكلتشحن سلسن كساب كلتشحن حموشن عامه مرتا قوزاصرا فرنجي اعلق لقواز نبره كوينات حدحد اب لعلي ناي عرب زري بلومن زبلوم صلمت سوداناويان زورده زر مصنات لعول تساتفو كم زنبرو امنستي انترناشنال كالوت اب سباو مسل زدهابو ناي علم لغت كالاتن زمسكرلو حقيوم نبر بريزيدنت هاجر السودان عمر البشر بمغنيات زر مطفا حزب دارفور تخصيصو كساب حزي اب بيت ماسرتي زركب اب كوينات حد دارفور لعل 300 شح فور ماسيلاتن زاغ حوان زبحالو عليتات قداي موت كونو كلو لعلي 3 مليون دما تفناقيلوم يوم زوم كابناي عرب زر وصا زغونو حزبتات معراب سودان كندز زاكل صنتات كفصملهم زخاله بمخنيات عليتوم يوم ابز مصنات زري بصفحش تساتفو ابالات رابيد سابورت فورس بمحصار قال دما RSF ناتبالو صوعو ملشاتات جان جاويد بمنغست سودان فولي حاجزن كتتلن زغبرلهم زنبر حيلتات يوم كما قوزاصر اوروباويان بغلتشحن 19 عامه مرت نبر بريزيدنت سودان عمر البشر بهزباو نعبي استحجز مفنقله منغسي مكيادو سعيبو اقال شغغر منغست سودان كوينو مرحنت استركبه RSF ازازيو محمد حمدان داغالو حيمتي مختل جنرال البوران كوينو اغلغيليوم يغوندا امبر كونتات صتا سودان كابزخفه نابزغدد مخادو قصلم اب منغو كلتيوم مراحت سراويت افلاليات ناغفح مسكده ميازيا 2023 عامه مرت اقوزاصرا فرنجي مراحت سراويت سودان جنرال البورهان الرسف ناب سراويت مكلخال سودان كحوس موسانو صعيبو استفتر حواف انه كساب حجي دم سلاماويان زيغاتات سودان يحزللهم جنرال محمد حمدان داغالو وي حمتي كاب مرح ملشا جان جاويد بخمي نابزل على درجة كديب كيلو زبل زرزر حبريتا كنكافلكم حمتي بمعدن ورقيز معبل هفتام كبابي جبل امر مستقوصا صريو كابترا جمل مفرياينتن حلاونتن ناب حفتي زتشغاغرن بهافتي نامعبل زخده سراويت ملشا جان جاويد بوصرن بعتكن بمتنخار اب معراب سودان صلوا كفتر جميريوم كاب دارفور كساب يمنن ليبيان كمون سعود عربن ززرقح زي حقاو مشتا ورقي بغندو كاب محلافن محلاو ورق صعانا مخاينن جميرو كساب اب يمنن ليبيان تعسكرو موغا نيتوركو كتناخر كيليوم RSF بخمس درجة كاب محلاو جمل ناب حلافنت ملشا كاب أودما ناب ونان مليوناتن لعلواي مريحنت سراويتن استوانشفة حمتي أبزوان مهندس حد كوينات السودان كوينو السودان ناب استفلالي أجزاءات كخفافلا يسرح اللو زبل سقات كلهم سوداناوين كوين غصيل اللهم
ኣብ መንጎ ክልቲኦም ጀነራላት ሚያዝያ 15 2023 ዓመተ ምህረት ዝተወልዐ ኣፈላላይ ናብ ደማዊ ኩናት ሕድሕድ ሱዳናውያን ተጋፊሑ ሱዳን ኣብ ታሪኻ ሪኣቶ ዘይትፈልጥ ሓሳረ መከራ ተሸኪማ ትርከብ ኣብ መፈለምታት ኩናት ንርእሰ ከተማ ሱዳን ካርቱም ሓዊሱ ዳርጋ ልዕሊ 80% ግዛኣት ተሃገር ኣብ ትሕቲ ሰራዊት RSF ወዲቁ ምንባሩ ዝዝከር እዩ بجنرال عبد الفتاح البرهان زمراح سراويت سودان بوغنو مدبرو كتما بورت سودان غيرو دحرزك كايدو صرا متقعتي مليسو منغستنتو ناب كارتوم متكالو صعيبو بزوح زيغات حجر بتسفا ناب حجرو مملاس جميرو نيريوم يخون دا أمبر بحاجز درون عربي ميرت RSF أبلعل عبيت كتاماتات سودان زفنو ومتقعتات هيوت بزوحات سلاماويان سبات كازيفيوم مليونات ون كاب مربتهم فنقالهم كاتسيلهم للو أب كارتوم أم درمانن كالوت عبيت كتاماتات سودانن بميليشاتات RSF استوصدو متقعتات منبر غزاو تعنيهم سدرا بيتات بجاملات هجفجفهم منبر غزاو تون فراريسومن تقاتسيلهمن أب كتاماتات مساليتن الجنينان زراعي ومغزفتي زسكحيو زبلو مسخغر عيني بشاعات زغصرو نبرتي بزيت فقاتهم بجاملا تجفجفهم يميبلوم We are very concerned about the escalation of hostilities in Al-Fashir in Sudan and the impact this had on civilians in recent days. The International Committee of the Red Cross is aware of testimonies, news reports, and social media posts which indicate that civilians are being subjected to indiscriminate violence. Tens of thousands of people have recently already fled the city, many of them leaving with nothing, not even the shoes on their feet. Others are simply unable to leave because of their fighting, because they're sick, wounded, or even detained. We are calling for the safe passage of all civilians fearing the violence and access to the city. International humanitarian law is very clear. All civilians must be treated with humanity and spared from any harm. This includes former combatants who have laid down their arms and are no longer taking part in hostilities. Medical staff, hospitals like the Saudi Maternity Hospital in Al-Fashir, and ambulances can never be targeted or prevented from doing their life-saving work. Humanitarian workers and the aid they deliver must be also protected and allowed to reach people in need, especially at the time we're speaking. The ICRC is working to support the most vulnerable in Tawila, about 65 kilometers away from Al-Fashir. We're really supporting medical workers, helping the disabled people establish links with missing family members, but we're also providing other forms of support in such a violent environment. We urge all the fighters on the ground to abide by the rules of war and stand ready to perform our role as neutral intermediary by engaging in confidential dialogue with all the parties, with all those who have an influence over people's lives, to ensure that the protection and the assistance of people affected by the fighting is delivered. International Committee of the Red Cross. أبزن كتماتات سترعي مثل ساتلايت كم زردو جملاو مقابر نصوحان زيغاتات بسفحير مصنعتي علم لقاو تكالات لعلي 11 مليون سوداناويان كم استفناقلون كاب 25 مليون حزبن لعل دما حصوص حاجز مغبي كم زرليون يجلز كابزو وصاي سراويت RSFن سراويت سودانن كونيلوم ريديت حزبي كم زتاغواغولن سفح صوتاو تقاعد كم زفصومن مرداتات يحبروم كم زعينت كبيد تحسد سباو مسل بود حرات منغستات أمريكان حبرت أوروبان كبيد وغزتن تقومون قتيمويم إذا كم زيلن كالو أمريكان حبرت أوروبان أبلعل محمد حمدان داقالون كالو تعبالات مريحنت RSFن معقب أوريدوميوم مريحنت RSF أبلعل نصوحات نبرت تراي زي كونس أبلعل كامبتات تمزابلت زمزمن أبو شخون بزفن نوو متقعت درون هيوت بزوح تمزابلت تقزيفويوم أبزح زوان أبعصوان كبان ننوح وان زصنحت أبقزاءات دارفور تركب كتما الفاشر ملو نملو أب تحت قصر سراويت RSF مودغا صعيبو جاملاو مقتلت سلاماويان زيقاتات كم استفزمي يزحبر زلوم فلفلات زينا كم زحبرو أبوشتي بسب هفت سعوداويان زونن هوسبيتال النوتاتن هساونتن لعلي 460 هزبي بجاملا كم استجفجف حبر
Human Rights Watch استبحل علم لخاو تكال ملشاتات RSF زيغاتات كابتا اب كبان عصوان زقنيت كتما بيغروم اب زملطو لوان ناركبو بتايتي كمزرشن ومن كمزسيفو من يحبر ملشاتات RSF اب زتوزاصروم كبابتات زركب حزبي اب حيال ناي مصنات حرغا كم زركب يزغلصلهم بفلاي اب زقنيات اب استفلالاي كبابتات دارفور بزتخايده صعصع كوينات بشعات زغصرو زيغاتات تاغر قداي موت مقصلتن سدتن كمون صوتاو عمصن كوينوم بفلاي حصاناتن دقانستيون قدات زحدحد كوينات يخونو كمزلو يزغلص ازز اسكحخ مقذفت زيغاتات بفيديو قريصوم يغاوحو زلو دما بعلوم زوم ابالات سراويت RSF يوم نمخانو اب كوينات حدحد سودان بزتفلالي خرنعات تسليفن زواغا زلو هاغرات انمنين مس ملشاتات RSF تسليفن نسودان ناب جهنم زغيرا زلو هاغرات نمتقاس اكل عرب اميريتس تشاد سوماليان اثيوبيان زتقاسان تخونا اب غودني بجنرال البرهان زمرح سراويت سودان دما ግብጺ ኤርትራን ስዑድን ይርከበን ዘን ሀገራት ናይ ባዕለን ጥቅሚ በመቅዳም ኣብ ሱዳን ብቀጥታ ይኹን በተዘዋዋሪ ኢደን በመእታው ሰላማው ዜጋ ሱዳን ቀሲኑ ከይሐድር ይገብራ ከም ዘሎ አይዝሕበር ዘሎም ክብራት ተኸታተልቲ ማርጃ ታይምስ ሎሙ ዘዳለናይም ወቅታው ኩነታት ሱዳን ነዚ መስሉም ኣብ ዝቅጽል መደብ ብኻልእ ርእሲ ክሳብ ንራኸብ ሰላም ንህዝቢ ሱዳን ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ እናተመነና ፕሮግራምና ኣብ ዝንዛዝም ሰላም